ما لاحظتش واحد القضيه؟ ومن نهار ولاو كيتفرجوا معنا البنات في الكره وحنا ديما رابحين كاس مورا كاس. والله ما كذبتي. كيفاش القضية دي؟ حنا كان وجه النحس حنايا. نيتك انا غادي نتفقس على ما تشد الكره، ولكن ما كتعرفينيش، دبروا راسهم صاحبتي، هما راسو خسروا سوا ربحوا، راهم دايرين الفلوس. هذه هي الهضرة اللي كنقول قبل الماتش، قالت لك كان مع راسو وانا نتفقس ونجيبها في راسي. نتفرج سوا خسرنا سوا ربحنا عادي. يا صحة ويا صحة. يلي عدوة مولاها. هز بوليسي والله يا الشعب مفرفر. اخر خطره الاخوان جداني ما صفر الحكم تصفر ودنيه. اصلا المرا بلاصة الكوزينة جدا شي تشجيع، مثلا ماتش ناض عليا بومزوي. دابا عاد عرفتي الراجل علاش كيجي معصب مورا الماتش اللي خسر. هبط ليا السكر، طلع ليا ال tension، رجلي تشلو، واحد stress، راسي كيضرني، ماني على حالتي، ماني على حالتي. ماشي نقابل ليا قويميلتي ونقابل ليا الله. كوزينتي، جداني لهاد السي، جداني لهاد السي. جدانا لهاد السي. كاينش اللي سالم معايا وطلع ليا ال tension قد العيناوي. السيد عندنا عيساوي الا ما شافش الدم ما يجريش، الا ما شافش الدم ما يرتاحش. اخر خطره غنبقى نتفرج في شي ماتش، جدانا لهاد السي، جدانا لهاد السي. والله تا واعر، الا ما شافش الدم ما تيرتاحش. انا عوليه، I'm just a girl. جدانا لهاد الشي. الجزائريين. انا والله بديت نفقد الامل. مغاربة راكم مدينين للشعب الجزائري باعتذار، اقسم بالله. وتسهروا 50 مليون جزائري في سواي. انا بصفتي مغربي كنقول لكم سمحوا لينا على داكشي درنا لكم امبارح. تكاليزو في دقيقة 90 تكاليفو بلي بيناتي، عيب عليكم. اقسم بالله ما تفرجت انايا، قلت لكم ما نتفرجش وما تفرجت. كي نوض تصبح متربيك ما تفرجتش. اي ما تقوليش راك تهضر علينا وقلت لنا بلي مش نهضر عليكم وكاع. نص المغاربة بحثوا لي privé في الانستغرام قالوا لي دير علينا فيديو، باليش لا استفزاز ولا طحت لهم مع القسطو. كاين اللي بحثوا لي ثان قالوا لي كيفاش بان لك المنتخب تاعنا واش رايك؟ la vérité وبزز منك شواكر. بالتالي شو مادام l'Algérie ومصر والسينيغال مازالهم في كاس العالم، مغاربة والله mais اليمينوها. لا البنات لا، دابا الامور غادا تخرج على السيطرة. واش على الشرطة خرجوا البنات ديال المغرب نار. يلا والله حتى الموت ديال الضحك. برازيليه زعما. لاصقه فيا كي قالت. اش تخيل البرازيليات ولاو كيلصقوا في المغاربة. شوف ويلي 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 وراها الخاتم مجوج. الرضا تزوج اختي، مزوج هكاك. الدراري نبغيكم كلشي لبس الخاتم وعاد ينزل يشجع كلشي لبس خليكم الدراري صامدين، وياكم تغركم زعوريه، وياكم تغركم شهوبيه، وياكم يغركم عينين خضرين. خليكم رجوله صامدين وغاديين على الهدف ديالكم اللي هو التشجيع. كيحاولوا الدراري يديروا لكم الشوشره، يحاولوا غير يخليكم ما تركزوش وما تشجعوش لينا الدراري مزيان. الدراري انضباط. شي محمد شدت علينا الحل، شجعات الزعرات صحاباتها ولاو باغيين يلصقوا لينا في الدراري. هادشي ما يبغيه لا ربي لا عبد. جيش الباوران، جيش الباوران، البنات اللي مصيفطه شي دري وباقا ما حاربتش معاه وما زماتش معاه. ما زماتش معاه الكاغير. الامور تعيط ليه صباح وعشية. اللي مزوجه لا تخطفوا شي برازيليه تمشي مع راجلها، ما تخليش يمشي بوحدو. اللي ما مزوجاش تمشي تزوج. راه داكشي السكبي والريح والله ما كاين فحال المغربية. ونيش. انا نقول لك اويلي، خبز الدار ياكلو البراني والبراني واش ليه؟ يا مفقوصه مسكينه. خبز الدار عجنو صايبو خمرو خمراتو المغربية وخاصو يبقى له. عرفتي واش البرازيليه غادي دير القديد؟ عمي ترامب انا مزوقه لما نشوف بحال جيش الباوران وعطينا الفيزا مجموعين نمشيو نلحقوا على الدراري قبل ما يطيروهم ليه. حنا مزوقه. صباري يا صباري باذن الله يا صباري. والله الا السواعده كانوا معانا. بسم الله، بسم شو داك الغليظ كي غيدير. بسم الله. صباري. شو، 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 شو. مبروك مبروك المغرب العظيم. الله يبارك فيك. اكثر واحد فرح بالبيت ديال عيسى ديوب اللي جا في الدقيقة 90 هو اخنوش. بدا شوية وكان غيبدا يسمع ما بغيناش كاس العالم، الصحة اولا. راه الشعب مفرفر والله، كل خسرنا ما بقينا ما باغي لا كره لا والو، الصحة والتعليم. نحن معكم، عودوا الى امريكا، عودوا الى امريكا، عودوا الى الجزائر، لا نريد شيئا. لتواصلوا. نعم. هذه مقصوده. الدريات مع امي القهاوي دابا، ملي كتكون داير معاك كتقول لا حد العشرة. خطرات. بلاش الضحك. ما كاينش الضحك. la prime راكم خاصكم كلشي، انا خاطيني. انا اللي باقي ما تخلصتش، القجع ما مخلصش. باش الضحك، ما كاينش اللعب، ما كاينش الهضرة. مرجعية ماشيره الربحه ما كاينش عندنا والو. خويا شفت بزاف ديال البنات توقعوا يتماركا البيت قبل بواحد 2 دقائق ولا دقيقة وجابوها. كيفاش بلانكم نتوما؟ البيت غيتماركا دابا. ها انت شوف. اقسم بالله حتى غيتماركا البيت. والسيدة تتحلف. وجابتها والله جابتها بالله. هذا زيد على ديك فرعون قال لهم عيسى ديوب هو اللي غيماركي بالراس. هادو فرحانين، ولكن الجيران كيتشكاو ما باغيش يديروا الصداع. عشان الفرحة كيديروا الفرحة الصامته. هادشي بلاتي، هادي ساكنة مع عكوزتها باينة، عكوزتها شي نكاره قالت لي واخا ربح المغرب ما تعطيوني صداع ما والو. البنات اللي كان فيهم النعاس صابرين، المغاربة كاملين داروا بحال هاد الخوف. شكون اللي شاف هذا الدراري؟ المغرب كله دار بحاله. يا عباد الله، والله الا تيقول العداوة. اول حاجة مبروك علينا التاهل، ثاني حاجة البنات اللي تفرجوا حدايا في الكافي في ازاكان في مراكش، مع تاهلنا ما بقيتش كنبوس. اسمحوا لي انا راه انسان ملتحي ماشي بحال ما هكا، ولكن راه مع تما كنلبس يا عباد الله ما بقيتش كنبوس. وموصل عليك كان قدامي انت تسمح ليا بصك انت وصاحبتك عارفه من قلة الصواب، ولكن راه مع تاهلنا مع فرحه ما قدرش بقيت كنبوس. هاني يا بوس ما يقول لك حتى واحد. اسمح لي يا خويا، اسمحوا لي يا خواتاتي ما بقيتش كنبوس، سامحوا لي. والله ما فقد الامل قسما بالله، كاع المغاربة يفقدوا الامل، انا ما نفقدهش، انا مع المغرب وان شاء الله نتعادلوا، واخا مستحيل ما عرفت. شو سبحان الله صاحبي، شو قلت لكم بنات توقعوا بزاف متفائلات البنات. واحد الدري حدايا قال وبقى 20 دقيقة دار قال لي نوض تشلل. 90 دقيقة، انا عارفه 90 دقيقة، عارفه 90 دقيقة. واو بورشاتني وحق الله، بحال يلاه تماركا البيت. واو مسكينه. هادشي زوين وحق الله، بورشاتني. ما عرفتش والله اختي، ما عرفتش واش نضحك ولا نبكي معاك. مسكينه والله حتى بورشاتني بالله. وصلت بعد ذلك جهة يسرى الحكام فقط 6 دقائق. هذه العرض السواعده السواعده، كاين لك مغاربة، كاين لك فحول، فحول يا مغاربة، كاين لك فحول، كاين لك فحول، كاين لك يجيبوها. كاينه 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 كاينه. وخاصكم تعرفوا حنا راه جايين نديو الكاس، ما كاين لا ربع لا نصف. انا بغيت غير فرنسا، بغيت نطيحوا مع فرنسا ونبردوا في هذوك الجنون اللي داروا لينا في كاس العالم اللي فات. ضربوا بالسلوم وتشبع بالسلوم. هذا باينة كان كيشجع هولندا. ما يمكنش. جزائريين. المروك المروك. قال لك لا والو غير الجزائري كيحلم. القجع القجع، علاه راك تحوس على القجع؟ المروك المروك. اليابان فاش خسرت مع البرازيل واحد فيهم بدا تيغوت في الزنقة، ولكن شوفوا شنو وقع له. خاري عليه الوقت، خاري عليه. الميريكانيه كتضحك فوق العود. نيشان خلاوه. اللي كانوا كيقولوا لنا بلاصتكم الكوزينة جاتكم شي كره، حنا كنا كنكعاو وكنهزو في قلبنا من جهتهم، كنقولوا علاش يقولوا لينا حنا بحالنا بحالهم. اليوم عاد تاكدت اننا حنا ماشي ديال هاد السين، حنا زدنا هاد السين. قبل من الماتش ما كنتش قادرة نعس بكثرة stress، دابا ما قادراش نعس بكثرة الادرينالين طالعه. النهار ها هو طلع، انتم كتشوفوا كلشي على عينيكم. ناري صوتها كيولى مسكينه. سمحوا لينا عاد عرفنا راه انكم كنتو كدويو معانا وكتخاصموا علينا على قبل مصلحتنا. حنا ما عندناش الجهد ديال هادشي، جدنا هادشي. انا فيا فقر الدم وفيا نقص كون نعستي بحال بشحال هذيك وراك فقتي تقول نتوما اش داروا المغرب. فيتامين دي، قولوا العصبي قال الاعصاب تجمعوا لي في كرشي. لا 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 لا، هذه وتوبه عندنا معكم المونديال، هذه اخر تظاهرة كروية غنكونوا حاضرين معكم فيها. الا بقى عندنا شي جهد باش نكملوا ان شاء الله حتى ال finale. اما راه والو السوف اللي كان عندنا وكنا مخبينو لدوير الزمان والولاد والزواج وداك الشيء مشى. ما يمكنش يكون شي مغربي ما سهرانش دابا. ميطا الاولى داز زوين اللهم بارك. انا حاجة وحده اللي بغيت نقول لكم في هذه الميطا هذه، واحد القضية. السيس ديال هولندا شي فاش ضرب نافورة خرجت ليه الدم من راسو، دخلوا عند هذا الماتش عامر الاطباء تما بزاف دقيقة حبسوا لي الدم دخل يلعب. هذوك كانوا عندنا في موريزكو راه صافي، راه حتى واحد ما يبقى يجرح. قاعد العراقي عامل المواطر اللي عا كيديروا في الكسيد واخا يجي راسو منصور يركبوا لي. هذا ما داكشي واعر اللهم بارك. لا لا تبارك الله عليهم. واحد القفوزيه في الطب، انا بعيدا عن الكره. شو كيفاش السيد السيباري تيمسحوا ليه عينه والدم كيهبط. كاين la bande، حنا العيناوي كيضرب كيدوروا ليه bande على راسو كيولي بحال النينجا وكيضرقوا ليه عينه ما كيبقاش يشوف مزيان، ولي ديما كيضرب كره برا. تبارك الله هذاك نافورة بزاف دخل طق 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 صافي، بقى لي شوية الدم هنا في شعره ولاعب وحيد كره للعيناوي كيزلق عادي ما فيه لا دم لا والو. طيب بعد لا كيدير بيطادين تا مجروح هو كابلك بيطادين ما كتبقاش بان الجرحه، كيولي الدم هنا وبيطادين هنا كيتلف الطبيب يقدر يجبد لك عينك وما يحش. لا شديناهم في الكره ولكن هما ال niveau عالي علينا في كل شيء. تعلموا من هاد الناس هادو، ولا من يسالي الماتش سيروا عندهم الطاقم الطبي ديالنا حدوهم مع الطاقم ديالكم كيفاش اش كديروا في هذا الدواء الاحمر بوديزه ولا رشاشه ديال فليطوكس كيبقى يرش عليك. سراق الزيت قتل سراق الزيت ولا باغي يداوي. والله الا قلنا بجوج ملا المروك وملا رجال وملا شيخ، اقسم بالله مش خسارة فيهم الساري ديما مغرب والله. بس نسينا نسهروا فهمتني نتفرجوا ما كان دجاج وكان نعام اللي عندنا ذوك يجيو يحطوا اليوسف هكا كالنعامه. توانسة طالع لهم. تفرج الرجال كيفاه، تفرج الرجال كيفاه، تفرج الرجال تاكل في الكازون ماكله، الله لا تبارك لكم تفرجوا وتحصروا كيك، برا مشيو يعملوا marche في قبه الهواء في المرسى، تفرجوا الرجال كيفاش تكور، تفرج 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 الرجال كيفاش تكور، تفرج تفرج بالدم بالدم جابوه الترح مع اولاد واحنا يتكركوا عليه. تفرج هذا قال لهم نحب نولي امام، هذا ضربه واحدة ربي يزيد ويبارك. امام مزراوي اغزر النور اغزر. قعدنا نتمنيكوا على خلق ربي لين قعدنا فضيحة ما بين الامم. يا رجل رجال كبير تعلموا كونوا انتوما. والعقوبة لكم اخوتي التوانسة ان شاء الله. بيفيديس régularis jambon fromage frites à part. تفرجوا في زيادكم نعم بوكم وبو اللي جابكم. يا رب راك عالي وعالم يا رب. ماركي عيسى ديوب قال لك باقي كيجري لدابا هذاك بالراس. ضحكوا عليه ولكن راه جابها. والله توسع. في الشباك برأسية جميلة، برأسية في شباك الحارس فارفيل. ان شاء الله الخوت قتلنا الفيديو بالضحك. نتمنوا ان شاء الله الخوت نعاودوا شي فيديو مع كندا وضاربينا بشي 4-0. اللي بغى ان شاء الله المغرب، اللي عنده شوف اللي تايق في المغرب غيدي كاس العالم، يحط لنا تعليق ويقول لنا انا تايق في l'équipe غدي كاس العالم. كان معكم نعيم الصويري، تحياتي.